بسم الله والحمد لله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى اله وازواجه واصحابه والتابعين. اللهم امين واجعلنا منهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، نكمل شرح كنز الراغبين، شرح منهاج الطالبين. وكنا في الدرس الماضي نتكلم عن مبطلات الصلاة، وتكلمنا أن الكلام بلا عذر يبطل الصلاة. الكلام بكلام الناس ليس بقرآن ولا ذكر ولا دعاء من غير عذر تبطل الصلاة به بالاتفاق، ولكن قد يختلف في تفاصيل، كأن إنسان نطق بحرفين أو حرف مفهم أو حرف ومد بعده، فالمذهب أنها تبطل الصلاة به أيضا طالما نطق بذلك بلا عذر، أن هذا يعد كلام. وتكلمنا أيضا عن التنحنح والبكاء والتأوه والنفخ في الصلاة والضحك، أنه أيضا إذا ظهر من ذلك حرفان أو حرف مفهم بلا عذر أيضا تبطل الصلاة بذلك. اليوم نتكلم فيما يعفى عنه من هذا الكلام، فيقول: ويعذر في يسير الكلام إن سبق لسانه أو نسي الصلاة أو جهل تحريمه إن قرب عهده بالإسلام، لا كثيره، يعني لا كثير الكلام في الأصح. إن يقول ويعذر في يسير الكلام حسب العرف، إن هذا كلام يسير الذي تكلم به إن سبق لسانه. الدرس اللي فات كنا نتكلم عن أنه تكلم غير معذور بلا عذر، ولكن هنا شرع في الكلام بعذر، إن إذا كان معذور فيما تكلم فيه، كأن سبق لسانه إليه، يعني وهو يقرأ مثلا القرآن في الصلاة سبق لسانه إلى كلمة، مثلا انشغل بشيء، مثلا يحضرون طعاما أو ما شابه ذلك وقال لا تفعلوا، فكأنه سبق لسانه ولم يتعمد انه مثلا يتكلم بهذا الكلام، ولكن سبق لسانه اليه ولم يتعمده. او نسي الصلاة، نسي انه في صلاة للعذر ايضا، انه هو نسي انه في صلاة فتكلم الكلام ناسيا، والدليل على ذلك انه هذا من العذر اذا تكلم ناسيا انه في صلاة او جاهلا حتى أنه في الصلاة، كما في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر أو العصر، شك يا ترى الظهر أو العصر أحد الرواه، فسلم من ركعتين، يعني النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة رباعية ولكن بعد ركعتين سلم، ثم أتى خشبة بالمسجد واتكأ عليها، النبي صلى الله عليه وسلم مشغول بشيء كأنه غضبان، فقال له ذو اليدين: أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله؟ ذو اليدين رجل في يديه طول، فقام وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أقصرت الصلاة، يعني حصل نسخ في أمر الصلاة بعد ما كانت مثلا ركعتين نسخت إلى 4 ركعات نسخت إلى ركعتين، أم نسيت يا رسول الله؟ فقال يعني النبي صلى الله عليه وسلم في الرواية قال: ما قصرت وما نسيت، قال: بل نسيت يا رسول الله. فقال لأصحابه صلى الله عليه وسلم: أحق ما يقول ذو اليدين؟ قالوا: نعم يا رسول الله. فصلى ركعتين أخرتين ثم سجد سجدتين. وجه الدلالة هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم تكلم معتقدا أنه ليس في صلاة، أن الصلاة انتهت، وكذلك من تكلم من الصحابة تكلم معتقدين أنه قد حدث نسخ، أن الصلاة انتهت، ثم بنى هو وهم على صلاتهم الأولى، وما كان بين التتمة والسابق من كلام، فدل على أنه إذا نسي الإنسان أنه في صلاة أو جهل أن الصلاة لم تنتهي حتى الآن فهو معذور، فيعذر في كلام هذا اليسير ولا تبطل الصلاة بذلك. يقولون: ويعذر في يسير الكلام إن سبق لسانه أو نسي الصلاة أو جهل تحريمه، جهل تحريم الكلام، ولكن جهل تحريم الكلام في الصلاة لابد أن يكون هذا الجهل معذور فيه، ولذلك قالوا إن قرب عهده بالإسلام، يعني حديث عهد بالإسلام، أسلم حديثا، فلا يعلم أن الكلام يمنع في الصلاة،
لا يعلم أن الكلام يبطل الصلاة فهو معذور في جهله، بخلاف بعيد العهد به، يعني إسلامه من زمان من أمد وهو مسلم، فكأنه هنا غير معذور في جهله، هو مقصر، بخلاف بعيد العهد بالإسلام وقربه من العلماء. لماذا؟ لتقصيره بترك التعلم، فلا يعذر فيه وتبطل صلاته بذلك، لا يعذر بجهله في ذلك، لأن هذا الجهل هو غير معذور فيه، هذا الجهل ناتج عن تقصير منه، فلا بد من شروط الصلاة، من شروط صحتها، فتبطل صلاته بذلك. فيقول هنا: ويعذر في يسير الكلام إن سبق لسانه يعني إلى الكلام، أو نسي الصلاة، نسي أنه في صلاة، أو جهل تحريم الكلام في الصلاة وكان معذورا في هذا الجهل، في هذا الجهل. الدليل على أنه يعذر بجهله إذا كان فعلا غير مقصر في هذا وعنده السبب في الجهل، حديث معاوية بن الحكم السلمي الذي ذكرناه آنفا، أنه لما عطس بعض القوم فقال: يرحمك الله، يقول فنظروا إليه، فلما سكت، فلما النبي صلى الله عليه وسلم انتهى من صلاته يقول: فوالذي نفسي بيده ما كهرني ولا ضربني ولا شتم، ولكن قال أن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، ولم يأمره النبي صلى الله عليه وسلم بالإعادة. إذن عذره في جهله أن الصلاة يحرم فيها الكلام، فهذه الأشياء يعذر فيها. ولكن هنا الشافعية اشترطوا أنه يكون يسير كلام وليس كلام يسير كلام وليس كلام يعني كثير، فلذلك قال: لا كثيره، يعني لا يعذر في كثير الكلام، فإنه لا يعذر فيه في الصور الثلاث، لا في سبق لسانه، إذا سبق لسانه فتكلم بكلام كثير يقولون لا يعذر فيه، نسي أنه في صلاة فتكلم بكلام كثير يقولون لا يعذر فيه وتبطل الصلاة، جاهل أن الكلام محرم في الصلاة فتكلم بكلام كثير فيقولون تبطل الصلاة، يقول بالكثير، يقول لا كثيره يعني لا يعذر فيه في الأصح، يعني في الأصح من وجوه الشافعية لا يعذر إلا في إذا تكلم بكلام يسير، أما كلام كثير فلا عبرة بأنه ينسى أنه في صلاة، نسي أنه في صلاة، جهل التحريم، سبق لسانه، لا عبرة بذلك طالما أنه تكلم كثيرا. يقول الجل المحلي: لأنه أي الكلام الكثير يقطع نظم الصلاة وهيئات، يقطع نظم الصلاة ويقطع هيئة الصلاة، بخلاف اليسير، يقولون إنه اليسير لا يقطع نظم الصلاة. إذا نظرت إليه هذا الذي تكلم بكلام يسير فلا تقول أنه خرج من الصلاة مثلا أو أنه ليس في الصلاة، لكن إذا كان كلام كثير الذي ينظر إليه إنسان يتكلم طويلا، فالذي ينظر يقول هذا ليس في صلاة، فلذلك كأنه خرج عن صفة الصلاة، عن هيئة الصلاة، فلا عبرة بنسيانه أو جهله أو سبق لسانه، لأن القليل يحتمل لقلته، ولأن السبق والنسيان في الكثير نادر أيضا بنوع ذلك، أنه سبق اللسان ونسيان أنه في صلاة فيتكلم كثيرا هذا نادر، فلذلك لا يعمل به فتبطل به الصلاة. وإن كان القول المقابل، الوجه المقابل عند الشافعية يقول يسوى بينهما، يعني بين يسير الكلام وكثيره في العذر كما سوي بينهما في العمد، وعلى أساس أن يقولوا ذو اليدين لعله تكلم كثيرا، النبي صلى الله عليه وسلم لعله تكلم كثيرا، ناقش ذو اليدين وسأل أصحابه لعل يكون في بعضهم تكلم كثيرا في هذه الفترة ولم يعقب عليهم النبي صلى الله عليه وسلم من تكلم كثيرا أو تكلم قليلا، فيحمل على إطلاقه إذا كان ناسي مثلا الصلاة، ناسي أنه في صلاة فيعذر في ذلك حتى وإن كان كثير كلام. معاوية بن الحكم السلمي يعني في حديثه تكلم أيضا بكلام لعله أيضا يعني أنه صار إلى الكسرة، فمعاوية بن الحكم السلمي رحمه الله تعالى عندما يقول هنا أنه قال للرجل يرحمك الله، ثم قال وثقل أمياه ما شأنكم تنظرون إلي، فقالوا هذا يعد أيضا كلام أنه خاطب، قال لإنسان يرحمك الله، ثم ناقش الآخرين قال وثقل أمياه ما شأنكم تنظرون إلي،
وهكذا. فقالوا هنا لعل هذا أيضا كثير. فالوجه الثاني سواء كان كثيرا أو قليلا طالما تكلم ناسيا أو جاهلا تحريمه أو سبق لسانه فلا تبطل به الصلاة، ولعله له وجه من نظر، وكان الأحوط أن يعيد الصلاة. فالمذهب أنه يعذر في اليسير فقط. طيب الثاني يقول لا تبطل، يعني الثاني كما نقول انه حيقول لا تبطل يعني بالكثير، يقول. والثاني يقول يسوى بينهما، يعني في العذر بين الكلام الكثير واليسير كما سوي بينهما في العمد، ان عمد اليسير يبطل وعمد الكثير يبطل. فقال اذا النسيان او سبق اللسان او الجهل بالتحريم يستوي ايضا الكثير والقليل فلا يبطل. طيب ما هو اليسير؟ الكم اليسير؟ يقول واليسير بالعرف، اليسير بالعرف يعني اليسير حسب ما دل العرف على انه يسير، يعني مرجع القليل والكثير الى العرف على الاصح، الى عرف الناس ان هذا كلام كثير او هذا كلام قليل، وان شك فالاحوط له ان يعيد. ويصدق يعني الكلام اليسير عرفا بما في الشرح الكبير للرافعي عن الشيخ ابي حامد انه قال كالكلمتين والثلاث ونحوها، يعني ان ابو حامد الغزالي رحمه الله تعالى ان يقول ايضا اليسير في العرف يصدق على الكلمتين والثلاث ونحوها. نحو كلمتين والثلاث يعني حوالي 5 كلمات فاقل، لان نحو الشيء لا يساويه، ويصدق بغيره وهو الاكثر من ذلك. مقتضى ما في الشرح البطلان بالست كلمات. يعني في الشرح الكبير لما ذكر انه عن الشيخ ابي حامد انه بالكلمتين والثلاث ونحوها، اذا لا يصل الى 6 كلمات فيبطل بالست كلمات. ومقتضى ما في غير الشرح الكبير عدم البطلان باكثر منها طالما انه هو عرفا يعد يسير. والمعتمد خلافهما، خلاف لا هذا لا هنا الستة ولا بالكثير، والمعتمد وهو عدم البطلان بالستة إلى ما دونها. إن المعتمد عند الشافعية إن اليسير هنا 6 كلمات فما دون، والبطلان بما زاد على 6 كلمات، فلذلك أسقطهما من الروضة. أسقط ذلك الروضة يعني أسقط الكلام اللي هو عن أبي حامد إنه هو مثلا إنه يصدق بالكلمتين والثلاث ونحوها، إنه هو يعني 5 كلمات فأقل. والبعض يقول مقتضى ما في غير عدم البطلان حتى بأكثر من 6، لكن المعتمد عند الشافعية إنه 6 كلمات فما دون يسقط بها، يعني تبطل بها، إن 6 كلمات فما دون يسير، وما فوق 6 كلمات فهو كثير تبطل به الصلاة. والمعتبر من الكلمات العرفية، يعني الكلمات ما يعد عرفا إنه كلمة مثلا، بدليل أنه صلى الله عليه وسلم لم يأمر معاوية بالإعادة بقوله وثقل أمياه ما شأنكم تنظرون إلي. فهنا لو قلنا ثقل أمياه ما شأنكم تنظرون إلي يعني ما يعد أنه هو 4. ولما قال للعطس يرحمك الله ونظر إليه الصحابة، ولكن لو أخذنا هنا نقول ثقل أمياه شأنكم تنظرون، ولكن هي أكثر من ذلك في الحقيقة، لأن لو عددنا ثقل أمياه أدي كلمتين، ما حرف الماء هنا، شأنكم تنظرون إلي ويرحمك الله، فهو إنه الأمر رجع إلى العرف، ما عد يسيرا عرفا لا تبطل به الصلاة إذا كان نسيانا أو جهل بالتحريم أو سبق لسان، وما هو كثير تبطل به على المذهب، وإن كان الوجه المقابل يقول لا تبطل حتى بالكثير طالما أنه نسيانا أو جهلا أو سبق اللسان. ولذلك الإمام السبكي تبعا للمتولي صحح أن الكلام الكثير ناسيا لا يبطل الصلاة، لقصة ذي اليدين إن حصل فيها كلام كثير. ده السبكي كأنه صحح ان الكلام الكثير لا تبطل به الصلاة ناسيا، وده اللي هو الوجه الثاني عند الشافعي. طيب يقول وفي التنحنح ونحوه للغلبة، يعني يعذر في اليسير عرفا، يعذر في اليسير عرفا من التنحنح ونحوه من الضحك والبكاء والأنين والنفخ وغيره كالسعال والعطاس، وإن ظهر به حرفان، وإن ظهر طالما أنه هو يسير. احنا كنا قلنا في الدرس الماضي أن التنحنح إذا التنحنح والضحك والبكاء والأنين والنفخ طالما ظهر حرفين وهو غير معذور
غير معذور كان باختياره ليس عن طريق الاضطرار والغلبة، فتبطل الصلاة به طالما ظهر منه حرفين ويعد كلاما. لكن هنا نتكلم على انه التنحنح والضحك والبكاء والأنين والنفخ والسعال والعطس ان غلب عليه، يعني كان ليس باختياره ولكن غلب عليه، اضطره التنحنح الى ظهور الحرفين او السعال او مثلا العطاس اضطره الى ظهور مثلا الحرفين، فهنا يعذر في ذلك. ولذلك وفي التنحنح يعني يعذر في اليسير عرفا من التنحنح ونحوه إن ظهر به حرفان. ليه؟ يقول للغلبة إن ظهر الحرفين بسبب غلبة هذا السعال أو العطاس أو التنحنح عليه، إذ لا تقصير منه، وهي راجعة للجميع، للغلبة راجعة للجميع. إذا غلبه الضحك، غلبه البكاء، غلبه الأنين، غلبه مثلا السعال، يعني هو لم يختار أن يضحك، لم يختار مثلا البكاء بهذه الصورة التي يصل فيها إلى النطق، لم يختار هذا العطاس الذي يغلبه إلى أن يظهر منه حرفان، فمضطر إلى ذلك، فمعذور في ذلك، فيعذر في ذلك ولا تبطل به الصلاة، ولا تبطل به الصلاة. لكن هنا نتكلم في يسير، يعذر في يسير التنحنح، في يسير الضحك، في يسير. لكن كما يقول الخطيب الشربيني رحمه الله تعالى: أما إذا كثر التنحنح، ليس يسيرا هنا، أما إذا كثر التنحنح ونحوه للغلبة كأن ظهر منه حرفان من ذلك وكثر، فإن صلاته تبطل، كما قاله في الضحك والسعال والباقي وكذا، لأن ذلك يقطع نظم الصلاة، كما تكلمنا قبل ذلك في أن التنحنح إذا ظهر منه حرفين وما شابه ذلك أنه هو يقطع نظم الصلاة، يقطع نظم الصلاة فأبطله. يعني لما قلنا في أن هنا لما قلنا إذا سبق الكلام أو جهل التحريم، سبق لسانه الكلام أو نسي أنه في الصلاة أو جهل التحريم، إن كان يسير لا تبطل الصلاة، وإن كان كثير لأنه يخل بنظم الصلاة وهيئتها فتبطل الصلاة. كذلك في التنحنح والضحك والبكاء والأنين، التأوه، النفخ، السعال، العطاس، يعفى عن اليسير الذي غلب عليه فظهر منه حرفين. لكن لو كان كثير حتى لو كان مغلوب عليه يقولوا لا هنا تبطل به الصلاة، تبطل بالصلاة. لماذا تبطل الصلاة مع أنه مغلوب عليه مضطر، هو كأنه شبه المكره؟ قالوا لأن وإن كان معذورا ولكن نظم الصلاة يختلف، هيئة الصلاة تتغير، فلذلك تبطل الصلاة، فإن صلاته تبطل لأن ذلك يقطع نظم الصلاة وهيئة الصلاة، يخل بهيئة وصورة الصلاة. وإن كان الإمام الإسنوي صوب عدم البطلان في التنحنح والسعال والعطاس للغلبة وإن كثرت، إذ لا يمكن الاحتراز عنها. قد يكون لهذا وجهة نظر عندما يكون الإنسان فعلا غلب على ذلك بسبب أنه مريض بالسعال مثلا أو مريض بأبردة أو مزاج فأدت إلى العطاس، فكأنه مغلوب على ذلك، فإذا كثر منه العطاس أو السعال أو ما شابه ذلك فغلب عليه، أو التنحنح الحشرجة أو ما ذلك في مثلا حلقومه أو حنجرته وغير ذلك، فإذا معذور لأنه مغلوب على ذلك. فلذلك هناك وجهة نظر قوية لمن اختار عدم البطلان حتى بالكثير من التنحنح والسعال والعطاس إذا كان مغلوبا عليه. طيب، يقول وتعذر القراءة للجهر في الأصح. يعني هنا أنه لو كان هذا الإنسان تنحنح لتعذر القراءة فهو يعذر أيضا، يعذر يعني ويعذر في اليسير عرفا من التنحنح ونحوه للغلبة وتعذر القراءة. إني أنا أصلي وأريد أن أقرأ الفاتحة وحشرجة شديدة في حنجرتي لا أستطيع، لا تمكنني من القراءة إلا إذا تنحنحت، فأيضا هذا عذر لأن الفاتحة ركن من الأركان، وكذا كل قول واجب كالتشهد الأخير، فكأنه الأمر للضرورة هنا أن الصلاة لا تصح إلا بقراءة هذا الواجب. والحشرجة
تمنعني من أداء هذا الواجب، فتنحنحت لكي أؤدي هذا الواجب، فهو معذور. ولذلك يقول وتعذر القراءة، يعني يعذر في ذلك من التنحنح للفاتحة، وهو راجع إلى التنحنح، يعني يعذر في تنحنحه لأنه قد يعني يحتاج له لأداء الواجب. يقول هو راجع إلى التنحنح فقط، يعني إنه هو تعذر القراءة بالنسبة للتنحنح، إن يعذر في تنحنحه إذا تعذر هذا الواجب. يقول هو راجع التنحنح فقط كما اقتصر عليه في الروضة كأصلها، لأن غيره مما ذكر معه لا تتوقف القراءة عليه، لا تتوقف القراءة على البكاء ولا السعال ولا العطاس ولا التأوه ولا الأنين وما شابه ذلك. ولا يتقيد العذر في هذا بقلة ولا بكثرة، بل بقدر الحاجة وإن كثرت حروفه. طيب، لا الجهر بالقراءة، يعني لا تعذر الجهر بالقراءة، يعني لا يعذر في تنحنحه من أجل الجهر بالقراءة. إذا كان التنحنح هذا هيؤدي إلى خروج حروف فلا يعذر فيه، بل تبطل صلاته. يعني أنا مثلا أريد أن أجهر بالقراءة فلا أستطيع أن أجهر، يعني يمكن أن أقرأ الفاتحة ولكن لا أجهر بها حتى يسمع المأمومون، فتنحنحت لكي يعلو صوتي فظهرت منه الحروف، فيقول غير معذور فيه، أي هذا ليس عذر حتى يعفى عن هذه الحروف التي ظهرت في تنحنحه. لماذا؟ لأنه هنا الجهر سنة، فيقول لا تعذر الجهر بالقراءة، أي فلا يعذر في يسير التنحنح له حتى ولو للفاتحة في الجهر، وكذا غير القراءة كتكبيرة الإحرام والتبليغ وما شابه ذلك في الأصح، يعني لا يعذر فيه. لماذا؟ لأن هذه الأشياء سنن، لأنه سنة، الجهر سنة لا ضرورة إلى التنحنح له. ومقابل هذا الأصح يقول يعذر في التنحنح إقامة لشعاره، إن هذا الجهر شعيرة من شعيرة هذه الصلاة، صلاة الجماع شعيرة من شعائر الصلاة، وإن كانت سنة، ولكن صلاة المغرب، صلاة الفجر، صلاة العشاء، الركعتين الأوليان يحتاج الإنسان أن يجهر حتى يسمع، فإذا لم أسمعهم قد يظنون أنني لم أقرأ، فيؤدي ذلك إلى التسبيح أو إلى انشغالهم أو غير ذلك. فالبعض يعني استوجه ذلك، هو الوجه الثاني عند الشافعية، أنما المذهب لا تتنحنح إلا بهذه الصورة يسير التنحنح إلا إذا تعذر أداء الواجب، فلما يقول هنا ويعذر يعني في اليسير عرفا من التنحنح ونحوه للغلبة، يعني إن ظهر منه حرفان، وإذا كان هذا التنحنح بسبب تعذر القراءة، لكن لا يعذر إذا كان هذا التنحنح الذي ظهر منه حرفان كان لشيء مسنون كالجهر بالقراءة وقراءة السورة وما شابه ذلك. لأن كما يقول الخطيب الشربيني رحمه الله تعالى: وفي معنى الجهر، يعني في معنى هذا المسنون، سائر السنن كقراءة السورة والقنوت وتكبيرات الانتقالات إلى غير ذلك، فكانه لا يعذر فيها إذا ظهر حروف من تنحنحه. طيب، وإن كان في عند الشافعية خلاف فيها، لأن الإمام الإسنوي قال المتجه جواز التنحنح للجهر بأذكار الانتقالات مثل التكبيرات وغيرها عند الحاجة إلى إسماع المأمومين، ولكن الخطيب الشربيني يقول لا يعذر فيها إذ لا يلزم تصحيح صلاته غيره. طيب، يقول وسكتوا عن ظهور أكثر من حرفين، يعني إنهم تكلم العلماء في إن إذا ظهر حرفين يكون الأمر هنا يا ترى يعذر ولا يعذر. إذا كان كلامه ليس معذورا فيه في هذا التنحنح، فتنحنح فظهر منه الحرفين مفهمان أو لا، أو حرف مفهم أو حرف ومادة بعده، فتبطل صلاة العذر. إذا كان معذورا في هذا التنحنح، مثلا تنحنح لتعذر القراءة مثلا أو للغلبة فظهر منه حرفان، فهنا لا تبطل الصلاة بذلك. لم يتكلموا إذا ظهر منه 3 أحرف أو أكثر من ذلك، يقول وسكتوا عن ظهور أكثر من حرفين، وهو كما قال بالنظر إلى السعلة الواحدة مثلا، لأنه الذي في الروضة وأصلها،
ففي الروضة وأصل الروضة إن هم لم يتكلموا عما زاد عن حرفين. الخطيب الشربيني رحمه الله ذكر فروع، مثلا قال: لو جهل بطلان الصلاة بالتنحنح مع علمه بتحريم الكلام فمعذور، لأن التنحنح غير الكلام، فقد يخفى، يقول لخفاء حكمه عن العوام. يعني لو واحد من العوام يعلم أن الكلام محرم في الصلاة ولكن يجهل التنحنح كلام ولا غير ذلك، فلو يجهل ذلك قال معذور. إنسان تنحنح وهو يجهل أنه ممنوع في الصلاة فمعذور لخفاء حكمه على العوام. ولو علم تحريم الكلام وجهل كونه مبطلا لم يعذر. واحد عارف ان الكلام محرم في الصلاة ولكن لا يعلم انه يبطل الصلاة، لا يعذر في ذلك. العبرة انه اتى بشيء يعلم انه محرم فتبطل صلاته. يقول الخطيب الشربيني: كما لو علم تحريم شرب الخمر دون إيجابه الحد، فإنه يحد إنسان يعلم أن الخمر حرام أن يشرب، فلما شربه أرادوا أن يقيموا عليه الحد، فقال: لا أعلم أن فيه حد، لا يعذر في ذلك. العبرة أنه يعرف أن هذا محرما، لماذا يرتكبه؟ إذ حقه بعد العلم بالتحريم الكف. طيب يقول: ولو أكره المصلي ولو أكره على الكلام بطلت في الأظهر. ولو أكره يعني المصلي على الكلام اليسير في صلاته، يعني واحد مصلي وأكره أن ينطق، كان يضرب ضربا شديدا أو مضرا أو مؤذيا مثلا بما يعد به الإكراه، أكره على الكلام فتكلم بكلام يسير، أيضا يقول بطلت في الأظهر. لماذا؟ يقول لندرة الإكراه فيها، لندرة أن الإنسان يكره في الصلاة على أنه بما يستدعي أنه هو يتكلم، لأنه أمر نادر كالإكراه على الحدث مثلا. ولكن الوجه الآخر عن الشافعية المقابل يقول لا تبطل الصلاة كالناس، فالناس يعفى عن كلام يسير، فأيضا يعني كان من باب أولى يعفى المكره لأنه لا يتكلم باختياره، كالناس الذي لم يتكلم وهو باختيار أنه يتكلم في صلاة. وهذا يعني كان قوله كالناس يشعر بأن الخلافة في اليسير، إنه ولو أكره على الكلام بطلت في الأظهر وقال لا تبطل كالناس، يشعر بأن الخلاف هنا في يا ترى تبطل بهذا الكلام إذا أكره عليه أم لا تبطل، إنه هو في الكلام اليسير. أما في الكلام الكثير فتبطل جزما، لأنه كما في المذهب أن الكلام الكثير من الناس تبطل به الصلاة لإخلال بنظم الصلاة وهيئتها، فكذلك إذا أكره على الكلام فتكلم كلاما كثيرا تبطل الصلاة، مع أنه معذور فيه من ناحية الإثم، فعن أمتي الخطأ رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه، ولكن نظم الصلاة اختل، هيئة الصلاة اختلت فتبطل الصلاة بذلك. هذا يعني المذهب. نكتفي بهذا القدر في هذه المرة، والمرة القادمة نكمل أيضا في مبطلات الصلاة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم وبارك على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.